أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق कितना ज़्यादा कलकला काहे कर रहे हो और कम قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد حسد पे कलकला करो ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس यहाँ पर थोड़ा रुको ठीक है الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس स्वाद तो निकालो الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين रबी निकालो बिल पे कलकला ना करो रब्बिल आलमीन رب العالمين रब्बिल आ बोलो رب العالمين रब्बिल ये अल्फाज ना निकले रब्बिल आलमीन رب العالمين नहीं निकला रब्बिल आलमीन رب العالمين रब्बिल आलमीन रब्बिल ये नोट करो कि जबान कहाँ पे लग रहा है जहाँ पे लग रहा है वहीं से लगे लगे आइन के अल्फाज को निकाल दो वहाँ से जबान हटेगा कलकला हो जाएगा रब्बिल आलमीन رب العالمين और कोशिश करो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन الحمد لله رب العالمين नहीं सही हुआ रब्बिल आलमीन رب العالمين रब्बिल कहने पर जब जबान जहाँ पर लगेगा वहीं पर रोक के रखना है और पढ़ते रहना है रब्बिल
जबान जहाँ पे लगे वहीं पे रोक के रखना है। बोलो जबान वहां से हटे नहीं और सांस खत्म हो जाए। जबान वहां से हटे नहीं और सांस खत्म हो जाए। बोलो फिर से रब्बिल, ये आवाज जारी रहे और आइन का अल्फाज निकल आए। फिर से बोलो रब्बिल हाँ, फिर से कोशिश करो रब्बिल अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सही है। अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غيर المغضوب ये अल्फाज ना निकले, ठीक। غير المغضوب عليهم ولا الضالين थोड़ा रुको ना, वहां पर कलकला काहे कर दे रहे हो। غير المغضوب ये अल्फाज ना निकले। غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك मिन पे काहे गुन्ना नहीं की। फिर से पढ़ो والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون